عجبتني اختي اللبسه. عرفتوا البنات راه مده عاد كنبقى اختي كنلبس بحال هكا وكنخرج، عرفتوا راه ما نكذبش عليكم عجبني راسي اليوم، حيت قليل فين الصراحة كنلبس وكنقاد ويكون داكشي على حقه وطريقه. يعني بعض الخطرات اللي لقيتها قدامي كنلبسها كيما بغات تكون، نخرج بالصنداله ديال الميكا، نخرج بالصنداله ديال ياسين، المهم داكشي على حسب الكانه. اليوم اختي لبست هاد اللبسه هادي اللي جات انيقه وزوينه. قولوا لي البنات كي جاتني الصراحة الله، واش جات زوينة ولا لا. درت معها هاد الصويك، ما عرفتش شنو غنلبس في رجليا الصراحة الله. المهم غادي نفكر شنو غادي نلبس في رجليا، عندي غير الكحل وصافي هادشي اللي كاين. المهم كي دايرين نتوما لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وفرحانين وناشطين وما خصكم حتى شي خير. توحشتكم بزاف والله العظيم. اش غنقول لكم، المعزه ديالكم ربي اللي عالي وعالم بها، واخا كنغبر على اليوتيوب وداكشي، ولكن راكم عزاز وغاليين. وسدوا الباب يا اختي، كيتحلوا داك الباب والصداع. المهم كما كتشوفوا البنات راني لبست حويجاتي. قررت اليوم مع قريب غادي نبداو ان شاء الله الخدمة، وكما كتعرفوا اختي الخدمة يعني كتكون تماره التعب، قليل فين كنخرجوا. قررت قبل ما غنبداو الخدمة ان شاء الله باش نبداو اختي بواحد الطاقة اللي تكون زوينة. غادي نمشي ندوز على الوالدة، راني صونيت عليهم الصراحة راهم فرحانين، صونيت عليها هي ووليدات اختي الله يرحمها ويوسع عليها في هذا النهار. غادي نخرجوا مجموعين ان شاء الله، غادي نديهم للعيون، نمشيو اختي ندورو نتساراو ونفوجوا شوية، نديهم يتعشاو في شي بلاصة تكون زوينة. ايوا اختي وعادي ساعتك باش ان شاء الله نبداو الخدمة ديالنا ونبداو بواحد الطاقة والحيوية. المهم بنات ما تنساوش اختي ديروا لي اللايكات للفيديو، الله يسهل عليكم دنيا واخره، وكنشكركم من كل قلبي والله. الله يفرحكم كاملين والله يسهل عليكم والله يعطيكم كل ما تمنيتو. اي واحد كيشجعني ب like ومتابعة. المهم البنات اللي كيعانيو اختي من القولون العصبي، لا بالنسبة للخوت ولا الخواتات ولا ناس كبار، المهم الناس اللي كيعانيو من القولون العصبي، بومزوي هاد المنتوج ديال حسناء اتر البنات راه معروف، يعني غني عن التعريف. هذا البنات واعر الناس اللي كيعانيو من بومزوي ومن القولون العصبي. غنحط لكم البنات النمرة ديالها، وحتى البنات اللي بغاو يغلاضوا بغاو يتزادوا في الوزن راه عندها اختي منتوجات طبيعية وزوينه ما شاء الله تبارك الرحمن، وراه معروفين اختي، ماشي غنجي انا نشكرهم. غنحط لكم الرقم اللي بغات شي حاجة تواصل معاهم. عندها حتى ديال الوليدات الصغار اللي ما كيتزادوش في الوزن وما كياكلوش، راكم عارفين يعني الوليدات كيكونوا كياكلوا السقاطه بزاف وداكشي، ما كتبقاش عندهم الشهية مفتوحة للماكله. راه عندها حتى ديال الوليدات الصغار، عندها ديال بلاتي عين نجيب هذا البنات. الناس اللي كيعانيو من فقر الدم، الناس اللي كيعانيو اختي من السخفه، ما كتكونش عندك اختي الطاقة، كتنوضي ما قاده تشقي ما قاده ديري حتى شي حاجة، كنصحك اختي بهذا البروتين هذا راه واعر. حتى الناس اللي كيعانيو من فقر الدم راه زوين هذا خليط الزريق واعر البنات. المهم انا غنحط لكم الرقم اختي اللي بغات شي حاجة تواصل معاهم. وحتى الناس اللي فيهم يعني فيهم السكر راه كاينين بزاف ديال المنتوجات عندهم، والله يشافي كل واحد. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى ربي يسهل على الجميع. وخليكم مع الفيديو ما تزابيوش اختي. هاد الطوموبيل سمعوا الزلزال والله العظيم الا الزلزال فيها، ما عرفتش اختي علاش كدير هاد الصوت، والله العظيم الا قنطاتني ما نكذبش عليكم. اختي اللي عارفه شي معلومة الله يسهل عليكم، اللي عارفه شي معلومة اختي تكتبي لي في ال commentaire علاش كتبقى تفيفري بحال هكا. قنطاتني ما نكذبش عليكم والله الا قنطاتني. ورانا حتى واحد ياك؟ مورانا حتى واحد. وهنا اختي صافي وصلنا، غادي نتسناو الوالدة باش. ايوا الوالدة. نعم. كي دايرة؟ لاباس. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي داير مع الصحيحة؟ واش كتعاودوا؟ دابا بغيتكم تكونوا بخير وعلى خير كاملين يا ربي. المهم بنات صافي دابا اختي حنا غاديين ان شاء الله للعيون، غنصوروا لكم الاجواء. كاينين الناس اللي كيقولوا عافاك تبقاي تصوري لنا هكا الصحراء والعيون، ورينا اختي المناطق في الصحراء. ان شاء الله علاش لا، كل مرة نبقى نديكم ان شاء الله البلاصة. الصحراء ولات زوينة، الصحراء الصحراء ولات فنه. المهم خواتاتي هنا كما كتشوفوا شادين طريق العيون. بغيت نجاوب بعد واحد الفئة ديال الناس الصراحة كيحتقروك لواحد الدرجة كبيرة. انت ساكنة في كراج ما عندكش الحق انك تسوقي، ما عندكش الحق تخرجي، ما عندكش الحق تلبسي، يعني خاصك تبقاي. ما عرفتش، خاصك تبقاي فقيرة، ما فحالكش، مسكينه. فهمتوا؟ كاين واحد النوع الله يهديهم والله يرد بهم. الانسان راه كيتقاتل باش يزيد للقدام، ماشي حيت ساكنة في كراج ما عنديش الحق نعيش، ولا ما عنديش الحق حتى انا نحقق احلامي، ولا ما عنديش الحق انني حتى انا نسوق، ولا ما عنديش الحق حتى انا نركب في الطوموبيل. راه لا اله الا الله مع شي ناس، وحق الله البنات الطوموبيل على قد الحال، وربي يسر فيها. وقفوا معايا ناس الله يوقف معاهم دنيا واخره، وما عمرني كنت كنحلم انني نركب فيها ولا انني نسوق، والحمد لله كلشي ربي سهل فيه، حيت قلبي زوين وكنبغي الخير للناس، وما كنحس حتى شي واحد وما كنتبع حتى شي واحد. بالعكس ملي كنشوف شي انسان سهل عليه الله كنفرح ليه، كندعي معاه وكنقول يا ربي حتى انا ترزقني، ويا ربي حتى انا تسهل عليا. والحمد لله انا غاده شوية بشوية تيفرج مولانا. انا فرحانة بحياتي وعاجبني الحال وقانعه بيها، واي حاجة تزادت عليا كنجي وكنبينها. انا ماشي من داك النوع اللي كنبقى نبين غير الخايب والزوين نخليه ليا، لا، انا اللي تزادت عليا عادي كيما الواقع كيما في المواقع. الحمد لله والشكر لله. الانسان لما كيكون صادق مع الله سبحانه وتعالى ومع نفسه ومع الناس، كون على يقين بلي ربي غادي يسهل عليه، والحمد لله. صراحة كان واحد الحلم اللي كان كيبان ليا بعيد وكنت كنتمناه ملي كنت صغيرة، والحمد لله تحقق. الطوموبيله البنات على قد الحال، راكم شفتوا في الاول ديال الفيديو كيفاش كتفيفر اختي بحال ضرب فيها الزلزال، ولكن اللهم لك الحمد، كنحمد ربي ونشكرو. المهم الحمد لله ركبت في الطوموبيل وسقت ووليت الحمد لله كنسوق بالناس اللي عزاز عليا وكنديهم يتساراو ويفوجوا، اللهم لك الحمد. دابا غير تصوروا معايا البنات شحال هادي، والله العظيم الا كنا كنخرجوا هكا غير البلايص هكا اللي قراب مع الوليدات وداكشي، راكم عارفين انا ياسين منصيف الوالدة، وليدات اختي الله يرحمها بثلاثة بهم. يعني ملي كنبغيو نديبلاصاو راه خاصك transport، والبعد والدراري الصغار، يعني كنا صراحة كنتحرموا اننا نمشيو هكا للعيون ولا لفم الواد ولا لشي بلايص هكا حتى حنا نتساراو، ما كناش كنخرجوا نهائيا، كنخرجوا غير البلايص اللي هما قرابين وكنرجعوا بحالاتنا. الحمد لله ولينا كنخرجوا، ولينا حتى حنا كنشوفوا الدنيا، ولينا حتى حنا كنتساراو، وليت كنمشي للبلايص اللي ما عمرني مشيت ليهم. الحمد لله والشكر لله. الانسان غير ما يحقدش وما يحسدش، ماشي حيت ساكنة في كراج ولا ساكنة في عشه ولا في بيت ما عندكش الحق انك تعيشي الحياة. طوموبيل نقول لكم البنات واحد النعمة كبيرة وحق الله العظيم، الله يسهل على كل وحده وعلى كل واحد كيتمنى يديرها، شي حاجة اللي زوينة وضرورية في الحياة. غير قلة الشي كما كيقولوا والظروف ما فجهدناش باش نوصلوا ليها، ما هي راه من الضروريات. طوموبيل ماشي شي حاجة اللي زعما هذا راه من الضروريات البنات والله، يعني في بزاف ديال الحوايج. غير تصور معايا فاش كان مات با الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار ويجعله ان شاء الله من اهل الجنة، ويرحم اختي حتى هي، ويرحم كاع المسلمين اجمعين، الله يرحمهم ويوسع عليهم ويجعلهم ان شاء الله من اهل الجنة. كما قلت لكم اخواتاتي الصراحة نفعاتنا، مشينا كاملين صراحة، جينا عاوتاني كاملين مجموعين. كون دابا مشينا في ال transport كون خسرنا زبالة ديال الفلوس. الصراحة الله الحمد لله والشكر لله. وان شاء الله كنترجى الله يعطيني غير صحيحتي، وباقي كنحلم ندير بزاف ديال الحوايج، وباقي كنطمح، واللي داز عليا ما هواش قليل، والناس اللي كانوا قدام معايا راهم شاهدين بالكلمة ديال الحق. اللي داز عليا انا قسما بالله العلي العظيم الا راه عند ربي مقيد. صبرت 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 صبرت، واحد الصبر عطاه ليا سيدي ربي اللي كنحمدو ونشكرو الصبح وعشية. كنحمد ربي ونشكرو الصبح وعشية على الصبر وعلى المحنة اللي دازت عليا، وعلى القهره اللي دازت عليا، وعلى العذاب اللي داز عليا، وعلى شحال من حاجة. قلت لكم البنات المهم حتى انا وليت اختي كنمشي نتقدى من مرجان. المهم الصراحة كنت وعدتهم باش ناخذ لهم ديك الحلوة صافي، ومشينا وكانوا تشهاو البيتزا صافي، ودزنا خدينا داكشي اللي باش ان شاء الله غنديروا شي بيتزا. خدينا هنا باش غنصايبوا الكسكسو. عرفتي واحد الفرحة البنات وحق الله، اش غنقول لكم، الله يسهل على كل وحده والله يرزقنا كاملين. يعني كاملين كنبغيو نخرجوا، كنبغيو نشريو، كنبغيو بزاف ديال الامور. الله يسهل عليكم اخواتاتي، اي وحده كتمنى شي حاجة الله يسهل عليها. المهم هنا البنات خدينا الكسكسو كما قلت لكم، غادي نديرو اختي الكسكسو كنا غنديروه اليوم ديال الجمعة. هذا الفيديو عرفتي شنو وقع ليا فيها البنات، راه اش غنقول لكم، راه واحد الفقصه راه تابعه في هذا اليوتيوب، راه عرفتي كنرجع وكنبغي نخدم عليه، والله العظيم اختي اللي كيوقع ليا راه عند ربي مقيد. تصوروا معايا هذا الفيديو اللي قلت لكم البارح الليل كامل وانا كنتقاتل باش نمونطي حتى 10 الصباح وتعكس وما بغاش يتمونطا، وعاودت مسحت هذاك وعاوتاني مونطيت واحد اخر على ساعتي وعليه، وقلت ماشي مشكل. الانسان الا بغى يوصل خاصو يصبر وخاصو يدوز بزاف ديال المراحل اللي كيكونوا صعاب. المهم ماشي مشكل اختي، كنا ناويين نديرو، صورتو نهار الخميس، كنا ناويين نهار الجمعة غادي نديرو كسكسو وسميتو، ودايرين باش نمشيو نترحموا على اختي الله يرحمها ويوسع عليها. المهم مشينا، ولكن كسكسو ما درناش حيت الصراحة ما قدرتش نفيق، فقت معطلة عيانه مدقدقه ما قاده ندير حتى شي حاجة. صافي مشينا غير ترحمنا على اختي الله يرحمها ويوسع عليها، صافي ورجعت مشيت عند الوالدة قضينا بداك الشيء اللي كاين. ايوا صافي قلت ليها سميتو الوالدة خليتها الغدا ان شاء الله ونديروه. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم اختي هنا راه حنا مشينا اختي خدينا هنايا تشهاو القطيبات. هاد القطيبات ماشي ديما البنات، مرة وراكم عارفين. مشينا اختي خدينا قطيبات، خدينا بريد ديال اتاي. المهم تجمعنا عليهم فرحنا، اللهم لك الحمد، الله يجعلها ان شاء الله فرحه دائما، والله يخلينا ديما مجموعين، والله يبعد علينا يا ربي شر الخلق. هادشي اللي كان اخواتاتي، كنتمنى التشجيعات ديالكم، كنتمنى اللايكات ديالكم البنات، الله يفرحكم. ولا كانوا اختي الفيديوهات ديالي كيعجبوكم، كتبوا لي كومونتيرات زوينة اللي تحفزني باش حتى انا نفرح. راه كنقرا les commentaires، اقسم لكم بالله الا كنقرا الكومونتيرات ديالكم كاملين، كلهم كنقراهم، لا الايجابيين ولا السلبيين ولا كل شيء، كنقرا les commentaires ديالكم وكنفرح بهم، بالخصوص الناس اللي كتكتب ليا زوين. يلا البنات خليتكم على خير وبالسلامه عليكم.